شكلها تحفه، بس هي بقى حجم جامبو بقى شكله ازاي. ايوه والله يا عسل بقى عند البغبغان بقى زي ما انتم شايفين بقى شكله تحفه ده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم؟ بدايه فيديو جديد. قبل ما نبدا الفيديو النهارده زي ما عودناكم اي حد يكتب اسمه في الكومنتات بنطلعه معانا الفيديو اللي جاي. ومعانا فيديو النهارده مايا، وفكره بقى فيديو النهارده ان احنا في جنجل زو زي ما انتم شايفين كده. قبل ما نبدا بقى الفيديو عشان الفيديوهات دي تبقى مقربه القلب اللي هيبقى فيها حيوانات وكده، قبل ما نبدا الفيديو افرجكم على المكان وكده. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس تعملوا لايك للفيديو ده تصل لاكبر عدد من اللايكات. متحمس جدا لان اول مره اخش حديقه حيوان مفتوحه، فان شاء الله تبقى تجربه فريده من نوعها. ولو حد بيسأل على المكان موجود فين بالظبط، هو موجود جوه حديقة حيوان الاسكندرية، هو بقى جواها جنجل زو. كان مش للكبار وبس، المكان كمان للأطفال، فانت تقدر تيجي هنا انت وأطفالك وتتبسط أو ما تتبسطش مش عارفين. فاحنا دلوقتي هنخش مع بعضينا ونشوف هنتبسط ولا لا. طبعا قبل ما بتخش هتقابل أي حيوان ولا أي حاجة، بتقابل القرد الجميل ده، هو بيقول لك رايح فين، شباك التذاكر هنا، وتدفع لك بقى التذكرة. يلا بينا نشوفها بكام. دلوقتي احنا دخلنا المكان وسعر التذكره 25 جنيه، وسعر الدخول بقى اصلا لحديقه الحيوان 5 جنيه من بره، يبقى كده كله 30 جنيه عشان تخش هنا اهو. والمكان جامد قوي، هفرجكم دلوقتي عليه كده جوله سريعه، بس مش هوريكم كل الحيوانات دلوقتي، هوريها لكم بقى خلال الفيديو. هوريكم جزء من الحيوانات دلوقتي. تخش كده بس، قالوا كمان بيدوكوا الخضره دي عشان تاكل كل الحيوانات اللي موجوده هنا اهو، ولما تخلص بتروح تاخد تاني. اهو دخلنا الاول حيوان اللامه الململمه. انا جاي بدري جدا، الحيوانات اصلا كلها لسه نايمه. تعالي تعالي مش عارف عايز اكل ليه. تعالي يلا كلي كلي كلي. ايوه هي كده لسه، يعني هي لسه صاحيه من النوم كده، افتكرت ان في حاجه اسمها اكل في الدنيا فهتبدا هي تاكل. الحيوانات هنا كلها جميله والنظافه حلوه قوي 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 قوي، وحيوانات مسالمه كده ومؤمنه. تعالي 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 يا مسالمه يا مؤمنه. تعالي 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 انا عشان الناس يا ستي. ساعتك بتكلمني؟ كل حيوان هناكله هناخد صوره معاه. يلا خدي لي صوره معاه. دلوقتي احنا هناكل حيوان هو شكله غبي جدا، انا مش حابه اصلا ومش عايز اكله. شبه النعامه كده ما تعرفلوش. خدي خدي خدي. طب ايه يا حتى حيوانات تانية هنا مش عارف ليه. هو في ايه؟ انتوا جايبين هنا عشان تهزقوني ولا ايه؟ انا عايز افهم حاجه، هو مش داخل اكلك؟ هو في ايه يا جدعان قله التقدير دي؟ دلوقتي بقى احنا جينا لاحسن بقى حيوان انا بحبه في حياتي، هو الحصنصن. انت خد دي عشان في واحد تاني. انت تعالى تعالى. هو بصوا الحصان ده امور جدا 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 جدا. عامل ايه يا عم الامور؟ مالكش دعوه مالكش دعوه. حيوانات هنا مضحكه والله، حاسس ان الامور بيضحكوني. كل بصوا بصوا بصوا. صراحة النظافة هنا والحيوانات هادية وجميلة، يخلوك يعني لو انت حتى مش بتحب الحيوانات تحب الحيوانات. لا يا عم عيب يا عم، استغفر الله العظيم يا رب. لهم والله تحفة. الواحد نفسه يشتري حصان، بس انا لو اشتريت حصان مش عارف احطه فين. يا دينك ينفع الحوارات اللي انت بتعملها كلها دي؟ كمان عقاب بص تحفة شكله سبحان الله. بصوا منظره معانا، تقدر بقى تتصور بيه الصور اللي انت عايزها وتوقفه بقى على ايدك كده شبه ما انا بقى هتصور معاه دلوقتي. كده كده مش عارف دي جاموسه صغننه ولا ايه دي، لسه جميله قوي. تعالي تعالي كلي كلي. ما تحبش الاكل ولا ايه؟ تعالي انت. بقى احلى حاجه هنا في الحيوانات ان تليفوني هيقع. دلوقتي بقى كمان لقيت بيت البيبي جوت، وهنخش لهم. دي الجوت الكبيره وفي البيبي بقى جوه. دلوقتي بقى دخلنا للبيبي جوت وهم جمال قوي. ده الكبار ودول بقى ايه البيبي جوت بقى ايه البيبي جوت اللي بينط. شكلهم جميل قوي. على البيبي جوت. تعالوا يا بيبي جوت. انت مش بيبي، انت بيبي، انا قلت بيبي جوت. والله العظيم يا جماعه تحفه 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 تحفه. الله. انا بحب الحيوانات قوي، فانا بالنسبه لي كمان مفيش ريحه في المكان، والمكان بص زي ما انتم شايفين كده نضيف جدا جدا جدا، والحيوانات جميله جدا جدا جدا. بص بص لو الاكل خلص منك تقدر تروح تاخد واحده تانية وب5 جنيه بس. بقى اوريكم اكبر حيوان هنا، هو مش اكبر حجما لكن الاكبر سنا. بصوا السلحفاه دي، السلحفاه تقريبا عندها 90,000 سنه. اتفضلي كلي كلي يلا كلي يلا يلا كلي شمي. طيب طب تمام، اجيلك وقت تاني بقى. انك مجنون دلوقتي. باي باي. بصوا بيت السلحفاه بقى، هي دي النظافه والحلاوه اللي انا بكلمكم عليها. بصوا البيت والدنيا بتبقى عامله ازاي وكده. على فكره انا اول واحد داخل المكان هم لسه فاتحين. كمان في بحيره غير بقى السلحفاه التانيه بقى. السلحفات بقى ايه بتعوم بقى كده سبحان الله. بصوا شكلهم جامد قوي جامد قوي. انا عايز اروح بكل الحيوانات دي. بص بقى احلى حاجه هنا تبقى ماشي تلاقي الحيوانات كده جايه عليك. تعالي تعالي تقوم جاي جري بقى وسايبها. بس تجري وراك، تجري وتسيبها تجري وراك. ده انا هجننكم هنا اهو.
انا عايزك تروق كده وتهدى. ما عرفناش معاك لان احنا اساسا قرفانين ومخنوقين، احنا هنا في سله واحده. المكان كمان فيه مسجد كده صغنن لو انت بقى عايز تصلي او كده. هنا بحيره كده للفلامينجو، بجد بجد شكلهم تحفه، والبحيره كده ذات نفسها في المكان شكلها تحفه. لما صاحبي انت مربع ايدك ليه يا عم واحنا قاعدين في درس؟ ايوه يا صاحبي، ايه ده؟ يلا يلا. عندهم بقى هنا لؤي نسناس كده تحفه، بصوا شكله تحفه تحفه تحفه، وكمان اليف بقى قوي. عندهم هنا الحيوانات بصراحه كلها يعني النظافه والحيوانات كلها طيبه كده. بصوا شكله كيوت خالص ازاي، بس وشه طب بص للناس يا لؤي، قول لهم يعملوا سبسكرايب للقناه. بجد بجد انا انصحكم تيجوا هنا تتبسطوا جدا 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 جدا، وبالذات مع لؤي. بقى اهو بصوا بناكل لؤي بس لؤي باكل ازاي. لؤي والله يا عسلية اكتر حاجه فرحتني هنا بصراحه لؤي، شكله جميل جدا جدا جدا. الاجوانا بقى هي شبه كمان اللي عندنا في البيت، حربايه كده، بس دي بقى مش حربايه، ده نوع بقى تاني. بس بصوا شكلها تحفه، بس هي بقى حجم جامبو بقى شويه عن كاميليا، يعني كاميليا ما تجيش صباعها تقريبا. بسم الله ما شاء الله شكلها تحفه. بقى عند البغبغان بقى زي ما انتم شايفين بقى شكله تحفه تحفه، والمكان كمان هنا اهو بسم الله ما شاء الله على النظافه والحياه كمان تحفه. بصوا بقى ايه المكان معانا، في كمان يعني بغبغانات بقى اهو تاني زنجباري، وفي بقى المكاوي اهو ده اللي على كتفي. عندهم بغبغانات بجد الشكل تحفه وكده، فانت ممكن بقى تيجي تاخد بقى صور معاهم، عشان انا هاخد بقى دلوقتي صور معاه تتبسط جامد قوي. شايفين بقى عندهم هنا كمان ارانب كده صغننه جميله، وعندهم بقى كمان الطاووس ده بس شكله تحفه، والسلاحف الصغننه دي، والحمام بقى الهزاز ده. بس بصوا الحمام شكله تحفه، وفي بقى حبه بغبغانات كوكتيل كده شكلهم تحفه تحفه تحفه. بصوا بصراحه انا جيت هنا يعني رحت اماكن كتير، عمري ما دخلت مكان ولقيت فيه المعامله دي بصراحه بكل الناس اللي هنا. بصراحه المعامله تحفه بصراحه، انا انصحكم بجد تيجوا هنا تتبسطوا جدا. بجد المكان تحفه، اديله تقييم 10 من 10 يعني بجد بجد. يعني ده اول مكان نجيب بقى في سلسله الفيديوهات الجديده، فبصراحه نصفنا المكان ده و100 100. احلى حاجه في المكان هنا ان الاسعار رخيصه جدا، يعني انت 25 وتقعد زي ما انت عايز، ممكن تقعد ساعه ساعتين 3 4 ساعات. الاستاف اللي في المكان كله بصراحه محترم جدا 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 جدا، المعامله حلوه جدا جدا جدا، الحيوانات نظيفه جدا جدا جدا. هتقولوا عليا بافور وبتاع او اعلان، والله ده مش اعلان، انا جاي هنا من نفسي. وهتقولوا عليا بافور، لما هتيجوا هتافوروا اكتر مني، فانتوا حاولوا بقى تيجوا هنا اهو. يعني المكان في اسكندريه في حديقه الحيوان، فبجد بجد المكان تحفه. تقدر بقى اطفال شباب انت بقى خاطب خطيبتك كده وبتاع مش عارف ايه، تيجي هنا ولا هيكلفك ولا حاجه، تتبسطوا جامد قوي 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 قوي. فانصحكم كلكم تيجوا هنا. يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، احنا ناقصين لمخه في الكلام. يا جماعه مش المكان بس هنا هو اللي حلو، الاستاف كله هنا يعني المعامله كويسه جدا جدا جدا. تحسهم كده اصحابك، تحسك ان انت صاحب المكان، تحس ان هم عيلتك كده بتتعامل معاهم بجد. يعني بيعرفوك كل حاجه، بيقولوا لك مثلا تتعامل هنا ازاي. كده كده الحيوانات كلها ما فيش منها اي خطر خالص، فبيقولوا لك بقى يمسكوك الحيوانات، يقولوا لك ازاي تاكلها الكلام ده كله. فبجد بجد يعني انا اتبسطت معاكم جدا. شرفتني. ربنا يخليك. فبجد انصحكم تيجوا المكان. لقيت اليافطه دي مكتوب عليها المكان ده علشانك، وهو فعلا علشانك. بس بكده بقى تاني يوم في شانل زوم، تشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس، تعملوا لك الفيديو ده، وصلوا اكبر عدد من اللايكات. واشوفكم الفيديو الجاي، سلام.